السلام عليكم، تحية لخوتي، تحية المتتبعين، تحية جميع الناس الأحرار، جميع أبناء المدينة وأبناء الوطن، تحية جميع اللي كيغير على المدينة ديالو. أنا ما جاي إلا كنقول الحق، ما كنافقش الله وما كنافقش الرسول وما كنافقش ملكنا وما كنافقش مواطنين. أنا إلا قلت واحد الكلمة كيشهد عليا بها الله سبحانه وتعالى. أنا ما جيتش باش نغرر الإخوان هذوك المواطنين ساكن الدراوش، نعطيهم أقوال وفي الآخر نكذب عليهم وننافقهم. ما جيتش، راه الله سبحانه وتعالى قال لك المنافق من الدرك الأسفل. باش غنافقك اليوم ولا غدا ما نقدرش ننافقك. انا حيت كلشي شفتو، كلشي دوزتو، كلشي عرفتو، كلشي عرفت الدنيا اشناهي. حيت نتوما كاعضاء ولا كمرشحين طاقت فيكم الدنيا وباقي ما شفتو ما تشوفتو. انا شفت بزاف، شفت شحال ديال الحوايج، شفت شحال دوزت بزاف، عرفت اي حاجة الدنيا ما فيها والو. ولكن انا ما كنجيش نغدر الاخوان ولا نغدر شي واحد ولا ننافق شي واحد، وراه كلشي المدينة كتعرفني، ما كنغدرش شي مسلم. كما قلت لك المنافق من الدرك الاسفل. انا دابا اللي بغيت نتكلم عليها، حيت كود البلاد وكغيور على المدينة ديالي وعلى البلاد ديالي، انا ديما كنناقض اي واحد ومن حقي. ولا كذبت على شي واحد يحط بيا شكاية امام السيد وكيل الملك. ما كنقول الا الحق، حيت نتوما درتو هاد المدينة بحالها ما عندها لا رجال ديالها، لا ابناء ديالها، لا مقاومين، لا مناضلين ديالها، لا اطباء، لا دكاترة، لا ناس اللي كتدافع. باقا الان بنادم، حنا ولاد المدينة ديالنا وخدامين وفي حقوق الانسان وكيدافعوا على المدينة ديالهم، ولكن كيشوفوا كيقولوا لك علاش هاد المدينة باقا هي مهمشه ورجعت اللور. هذه هي اللي بغيت نعرف، نشوفكم ونعرفكم راكم قوة، واش تعطيونا كمده هاد 3 سنوات اش من شارع صوبتوه، ولا اش من منتزه درتوه، ولا اش من بنايات حطيتوها، ولا اش من ملاعب القرب بنيتوها، ولا اشنا هي شي حاجة اللي مهمة باش نعترف بكم. ما تدوناش قال الله قال الرسول باش تنصبوا علينا وكتكذبوا علينا وباش يلاه ضحكتوا على المواطنين. انا راكم عارفيني ما كنتبع حتى شي واحد من المتحزبين الا كان في الصدق، كنتبع الا جلاله الملك اللي كيوفر المال، لا قال كلمة كيوفي بها هو سيدنا، الله ينصرو الله يخليه لينا. ولكن نتوما كمنتخبين ولا كمسيرين عطينا واحد دابا عام ونص باش دازت في الدورة ديال الطريق اللي غادا تصوب من سوسيو رياضي حتى لدوار السوينيه، قلتو حتى لمطرح النفايات. اين هي الاموال ديالها؟ فين مشات وفين دازت وفين تسرقات؟ اعطيونا هاد الاموال، غنحاسبكم عليها، غنشكي بكم عليها كالمسيرين ديال هاد الجماعة ديال مدينة بن حمد اللي نهبت بلاد ديالنا وداو الاموال ديالنا، وهما الحمد لله ما صبحوا حتى واحد ما كيتيق فيهم، صبحوا حتى واحد ما كيتيق فيهم الا عصابة. وكنعرفها انا هاد العصابة، كلها شناقه وكلها شفاره وكلها اختلست الاموال، وكنعرفها بواحد بالواحد، كلكم كنعرفكم بالواحد بالواحد اش كيطرا. ما تقولوش غدا ولا بتغدا هذاك اش كيقول ولا انا ولا انا. انا كنقول الحق، انا ما تبقاش تهضر ورا ظهري. كنعرفكم اشنا هما، حيت ماشي كيهضروا مع احنا الحمد لله المواطنين. راه الحمد لله راه 50,000 نسمه اللي كاينه هنا في المدينة ديال بلحمد. راه ملي كنخرج الشارع كلها كتشكرني وكلها كتكلم عليكم كنتم منتخبين. تحية بعد المنتخبين النزهاء، ولكن هاد المنتخبين اللي كيسرقوا الاموال ديال الدولة وعطيتوا الوعود الكاذبة لابناء المدينة وحقرتوا الناس والمواطنين. حتى شي حاجة هو جاي الصيف، لا منتزه لا انارة خدامه على حق، كتشدوا ال bon de commande كديهم كتسرقوهم، شديتوا الاموال سرقتوها، بنادم شردتوه، كلشي قتلتوه. اشنا هو نتوما؟ ما كاين لا حاسب لا رقيب. الحمد لله راه حنا في دولة الحق والقانون، لا كان غيطبق هذا القانون. هادشي اللي سرقتوه خاصكم تخلصوه، ماشي دابا جايين بحال بعض واحد الاشخاص ولاو كيشدوا بعض المنتخبين، كيشدوا يعطوا شيك خاوي على بياض ويشدوا من عنده 3 مليون 4 ولا يشدوا 2 وكيقولوا باش عاد باش يصوتوا على هذاك اللي باغي يسير لنا المدينة. ولكن حنا لا، واش حنا ملي صوتنا عليكم واش حنا عطيناكم شيكات على بياض؟ واش درنا لكم حتى حنا سينا لكم بالتصريح الشرف باش لما خدموا معانا ولا شدينا معاكم شي فلوس؟ علاش نتوما نسيتوا المدينة وليتو كتعطيو الشيكات كتشدوهم باش فيهم؟ ولا واخا تشدوا الشيكات انا معاكم حتى كلشي غادي ان شاء الله كلشي غيتبصق، كلشي كنعرفو، شي شفار، شي خوان، شي فراقشي، شي بزناز، شي كله اش كيدير في هاد المدينة. كنعرفكم ما سيرتوش لنا المدينة، الا المدينة خونتوها وسرقتوا لها الاموال ديالها. اين هي؟ فين مشات؟ علاش كنقول لكم كنعرفكم بواحد بالواحد، من هو سرق المدينة ومن هو بزنسنا في المدينة ومن هو قتلنا المدينة ومن هو. راه الناس كتسأل واش هادي ولينا حنا عايشين في شي دولة ديال الاعداء اللي جوار ديال المسيرين البوليزاريو. راه حنا في المملكة، راه تحت رايه وحده، تحت ملك واحد اللي مسيرنا الله ينصرو. علاش نتوما جيتو سرقتوا لنا المدينة؟ احنا قلت لكم راه كل نهار نعطيكم فراها فلوس اللي دازت ديال الدورة، دازت دابا عام ونص والفلوس باقا ما خرجت، ما تصوبتش بها باش تصلح بها الطريق من سوسيو رياضي الى دوار السويني عند المطرح النفايات ورا ال terrain ديال. فين هي هاد الاموال؟ واش شريتو بها ديور؟ واش درتو بها المستقبل ديالكم؟ هي وابناء الشعب يبقاو مكرفسين، نولو حنا نجيو اشنا هو. ما فهمتكمش نتوما اشنا هو بالمدينة. علاش هنا كنطلب من السيد وزير الداخلية يعاود يفتح تحقيق. حنا الناس اللي سرقت لنا الاموال راه ما خاصهاش يجيها العزل، ما خاصهاش. راه كاينين جيهم كاينين في المقال اللي مصيفطاه المديرية العامة لمراقبه التراب الوطني، راه مصيفطه فيه الاشخاص. هاد الاشخاص ما تيجيو من العزل، خصهم يتحالوا القضاء. انا اللي باغي خصهم يتحالوا القضاء، هادشي اللي كنعرف. راني كما كنقول راني مكون وسيئات قضائية واسم مدارس تربوية. الناس مختلسه الاموال، ضربت الاموال طائلة اللي ضربتها، فين غاده؟ كيما مصنت ليهم وكيما تحالت، خاصها تحالت محكمة ادارية، تعاود تحال محكمة جزريه باش تحال ان شاء الله باش نشوفوهم. راهم اوطور اللي كنعرفوهم، راه كيما الحمد لله مبدع راه في السجن ديال عكاشة، كيما السي الناصري راه في السجن ديال عكاشة، كيما جميع برلمانيين وكلاء في الامن كلهم راه في السجن. ولكن علاش هاد الناس ديال هاد الاعضاء ما تما يتحالوا للقضاء؟ باش نعرفوا المدينة ديالنا، باش المدينة ديالنا تصلح، ونشوفوا هاد الاموال اللي كدير اللي هما ولاو باغيين كينبتوا فينا وكيصيفطوا لنا في التشاوش باش هما يديروا هذاك خاصو يمشي للحبس. وراه قلت لك انا راني مكون وهيئات قضائية وسط مدارس تربويه، راه مدارس تربوية راني كبرت وسطها، راه هو السجن. تحية ليه، هو اللي قرانا وعاش سيدنا والله والوطن والملك، وانا معاكم وعاش سيدنا.